Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir des exercices Microsoft Office l'Excel. سنرى يا أصدقائي في إطار مواصلة تمارين مادة المعلومات وبالضبط في البيروتيك والتابلر وميكروسوفت أوفيس إكسل. اليوم غنشوفوا طريقة الحساب بلي فونكسيون اف لي اكس. بالنسبه للفونكسيون سي ميثود بور كالكولي دون ليكسل، هي الطريقه كنحسبوا بها في الاكسل. شفنا قبل لا فورمول طريقه الحساب، مي لي فونكسيون يعني كاين بزاف الحوايج ما يمكنش نخدمهم بلا فورمول، بحال اعلى نقطه اقل نقطه مثلا باش نحسب متوسط معدل. هنا كنخدموا طريقه اكثر بروفيسيونيل اللي هي لي فونكسيون. الوغ فونكسيون ما كتقراهم في الرياضيات. وشنو هي فونكسيون؟ هي الداله. وشنو هي الداله؟ هي كل اكس في واحد المجموعه عندها صوره ديالها في مجموعه اخرى اللي هي اف اكس. غنشوفوا مجموعه ديال لي فونكسيون في الاكسل. وبالنسبه للاكسل كيوفر لنا مجموعه ديال لي فونكسيون. كاين دي فونكسيون اريثميتيك اللي كيحسبوا لنا الجمع الجداء، كاين لي فونكسيون ستاتستيك ديال الاحصاء بحال ماكسيموم مينيموم موين، كاين دي فونكسيون اللي كيحسبوا لنا فينانسيير، دي فونكسيون فينانسيير اي حاجه كتعلق بلا كونطابيليتي. كاين دي فونكسيون لوجيك اللي فيهم عبارات يعني بحال ديال المنطق. كاين دي فونكسيون دو دات ديال لا دات اي لور الى اخره. غنشوفوا في هذا الاكزرسيس مجموعه ديال لي فونكسيون. نبداو التمرين. اوكي، التمرين كما كتشوفوا السؤال هو كومبليتي لو تابلو en utilisant les fonctions convenables. وبالنسبه للتابلو فيه عندنا اسماء ارقام ترتيبيه اسماء، وعندنا النقطه الاولى النقطه الثانيه النقطه الثالثه. اشنو غنحسبوا التوتال، غنحسبوا لا موين، غنحسبوا لا نوت ماكسيمال، غنحسبوا لا نوت مينيمال، وغنحسبوا الموين والادميسيون غنشوفوها سي فونكسيون لوجيك. نبداو اول حاجه بالتوتال. التوتال شنو هو المجموع ديال النقطه الاولى والثانيه والثالثه. لا فونكسيون اللي كتحسب لي المجموع في الاكسل اسمها صوم اس دو ام او صوم. غنشوفوا دابا الطريقه كيفاش كنعدل ولا كيفاش كنخدم بلا فونكسيون في الاكسل. اول حاجه نختار يعني لا سيلول اللي بغيت فيها النتيجه. من بعد كنمشي لاف لي اكس. شنو هي اف لي اكس؟ انسيري اون فونكسيون. كنكليك عليها في اول مرحله كيطلع لينا مجموعه ديال لي فونكسيون يعني اللي كنحتاج وكنخدم بهم. يعني جميع لي فونكسيون كاينين في الاكسل، وممكن نعمل اوسي ريشيرش ويطلعوا لي لي فونكسيون. اوكي، لا فونكسيون اللي غنخدم بها باش نحسب التوتال المجموع هي الصوم. هنختاريتها اس او 2 ام او. ما كنختار لا فونكسيون كنكليكي على اوكي. هذه المرحله الاولى. المرحله الثانيه خصني ندخل المعطيات، يعني اشنو غيحسب لي اشنو غيجمع لي. احسن طريقه ندخل مره واحده المعطيات كتسمى لا بلاج دو دوني من الى. تبعوا معايا. كنكليكي بلا سوري نحسب غنحسب المجموع ديال النقطه الاولى والنقطه الثانيه والنقطه الثالثه عفوا. غندخل النقطه الاولى كنكليكي بلا سوري وانا كنجر يعني مفرسي على لا سوري، كنجر الثانيه وكنجر الثالثه حتى كنسالي وكنطلق لا سوري. يعني شوف هنا عطاني جوج نقاط، سافو دير من لادريس الاولى من لا ريفيرونس الاول حتى لاخر ادريس. واخا يكونوا عندي حتى 10 كتجيني هاد الطريقه سهله. راه ممكن ندخل عدد بعدد ولكن ممكن نخطا في هذه الحاله. كانوا بزاف عندي الاعداد، مي احسن طريقه هي هذه، ندخل مره واحده لا بلاج دي دوني من الى. مي كنسالي كما كتشوفوا غنكليكي على اوكي او حسب لي المجموع بالطريقه ديال لا صوم. كما كتشوفوا ها هي لا فونكسيون اف لي اكس تساوي صوم بين قوسين من لادريس الاولى سي 6 يعني جوج نقاط حتى لاخر ادريس اللي هي او 6. اوكي، يعني هذه الكتابه ديال لا فونكسيون تساوي صوم ماجيسكول بين قوسين لا بلاج دوني من الى، يعني كنعمل جوج نقاط. هنايا عندنا نفس الطريقه، لا داعي باش نتعطل ونحسب. كنعمل طريقه ديال كوبي لا فورمول. شنو هي كوبي لا فورمول؟ كنجي لا سيل الاولى اللي حسبت فيها النتيجه، حيت عندي نفس الطريقه باش نخدم جميع يعني التوتال ديال جميع التلاميذ. شنو غنخدم؟ اوكي، غناخذ هنايا كنهبط لتحت لا سيلول حتى كتبان لي هاد العلامه ديال زائد وكنهبط اوكي، يعني وانا مفورسي على سوري حتى الاخر تلميذ. فوالا هو بطريقه سريعه عطاني باقي النتائج. ننتقلوا حساب لا موين بنفس الطريقه. غنكليك على لا سيلول الاولى اللي بغيت فيها النتيجه، غنمشيو اف لي اكس لي انسيري اون فونكسيون، غنكليك عليها. نفس الشيء كيعطينا يعني لي فونكسيون اللي كاينين في الاكسل. لا فونكسيون اللي كتحسب لي موين هي موين، هي ام او واي دو زو او دو زن او. غنكليك على اوكي.
الوغ نهبط هذا باش يبقى يبانوا لي المعطيات وكندخل لا بلاجي دوني النقطه الاولى. الثانيه انا كنكليكي نفورتي على سوري دابا ونكليكي على النقطه الثالثه. تري بيان باش يبان لكم لا بواط دو ديالوغ جوج نقاط يعني من لادريس الاولى حتى لادريس اخر ادريس وكنكليكي على اوكي. الوغ كيما كتشوفوا هنا في لا موين ما جمعت ما عملت قسمه ديجا في ليكسيل. هاد لي فونكسيون كيكونوا بروغرامين علاش قلنا بروفيسيونيل غير ان فوا كندخل لا فونكسيون كندخل المعطيات هو اللي كيحسب لي بنفس الطريقه. حيت عندي نفس لا ميثود غنجي نعمل كوبيي لا فورمول. الوغ غنجي الاولى اوكي اللي حسبت فيها خاصكم تهبطوا تحت لا سيلول باش تبان لكم هاد العلامه هادي لا خاصكم تبان لكم هاد العلامه ديال الزائد وكنهبط اوكي اوتر سيلول. تري بيان انا حسبت دابا الموين. دابا غنمشيو لنوت ماكسيمال اللي هي اعلى نقطه في النقطه الاولى والثانيه والثالثه والتوتال اي موين. الوغ لا فونكسيون اللي كتحسب لي اعلى نقطه هي اسمها ماكس. الوغ غنجي نكليكي في اف لي اكس. الوغ غنفتش على لا فونكسيون اسمها ام ا اكس ماكس هي اللي كتحسب لي اعلى نقطه ماكس ونكليكي على اوكي. هذه المرحله الاولى. المرحله الثانيه كندخل معطيات لا بلاجي دوني مره واحده. اش قلت لكم هذه سهله. كنجي نكليكي من النقطه الاولى ديال ناديه وانا هابط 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 تنوصل اخر نقطه ونطلق لا سوري ديالي ونكليكي على اوكي. سهله. تري بيان اوكي. ماشي نفس الطريقه مادام عندي كيما كنكوبي لا فورمول عموديا ممكن نكوبي افقيا حيت عندي نفس الطريقه. كنجي لهاد لا سيلول اوكي حتى كتبان لي كنهبط تحت لا سيلول كتبان لي هاد العلامه الزائد بالنوار وكنجي يعني باش كيعطيني ماكس ديال داك الشيء اخر يعني التتابع. تري بيان سالينا الماكس غنمشيو لمين بنفس الطريقه. عندنا نوت مينيمال. لا فونكسيون اللي كتحسب لي لا نوت مينيمال هي مين اوكي. بنفس الطريقه غنمشي ونكليك على اف لي اكس انسيري اون فونكسيون. هنايا غنفتش على الفونكسيون مين. ما لقيتهاش في هاد لي فونكسيون راه كنمشي بالنسبه لمين كاينه في لي فونكسيون ستاتيستيك وكنعمل لا ريشيرش ديالي اوكي. راه ممكن نعمل حتى لا ريشيرش فوق وكنفتش على المين ها هي ام اي ان وكنكليكي على اوكي. نفس الشيء غندخل لا بلاجي دوني من الى ولكن ما غندخلش معاهم نوت ماكسيمال. غندخل 12 15 حتى 6 ونطلق لا سوري ديالي ونكليكي على اوكي. بنفس الطريقه حسبت الاولى. شنو غنعمل هنا هذه تتبان لي تنهبط لتحت لا سيلسه كتبان لي هاد العلامه لا هاد العلامه وعاد كنكوبيي لا فورمول. تري بيان وعطاني باقي لا نوت ماكسيمال اللي بقاو ديال اوتر سيلول. تري بيان اوكي. الوغ قلنا السوم هي هذه ديال لا فونكسيون اللي كتحسب لي المجموع كتساوي السوم بين قوسين لا بلاجي دوني. لا فونكسيون اللي كتحسب لي موين تساوي موين وهنايا بين قوسين لا بلاجي دوني. لا فونكسيون اللي كتحسب لي لا نوت ماكسيمال تساوي ماكس بين قوسين لا بلاجي دوني بيناتهم جوج نقاط اوكي. و لا فونكسيون اللي كتحسب لي المينيمال هي تساوي مين بين قوسين من لا بلاج الاولى يعني من لادريس الاولى حتى لاخر ادريس بين قوسين. تري بيان هادو كيما كتشوفوا بانوا لينا بزاف الارقام والفاصله باش يعني بزاف الارقام والفاصله كنحدوا بالنسبه للمعدل رقمين والفاصله وعدد موجب لان ما يمكنش واحد يجيب ناقص 3 ولا ناقص 4. الوغ نختار هاد جوج اللي فيهم بزاف. نعمل فورما كنمشي للفورما وكنعمل فورما سيلول حتى كتبان لي كنمشي للنومبر. هنايا كنحدد عدد الارقام ولا الفاصله رقمين وهنا العدد الثاني اللي هو هذا ناقص وهذا موجب. حنا بغينا موجب غنختار الثاني ونكليكي على اوكي. ها هو رجع لي رقمين ولا الفاصله وعدد موجب. بقات لينا ادميسيون. شنو هي ادميسيون؟ هنايا سي تيست لوجيك. هنا فونكسيون لوجيك منطق. يعني شنو هي ادميسيون؟ كان معدل اكبر من 10 سي كوا سي ريوسي. كان معدل اصغر من 10 سي ايشوي يعني ما عيدوش يعني يعني ايشوي ما نجحش ما عيدوش. الوغ هنايا لا فونكسيون غنخدم باش كتعمل لي ادميسيون سي اذا كان في ان يعني اذا كان فان يعني سي كنعمل شرط من بعد شنو النتيجه تحقق لي الشرط يعني والعكس شنو النتيجه غتكون اما تحقق لي شي شرط. غنشوفوها شنو هي لادميسيون. كان عندي لادميسيون غيكون على المعدل. كان عندي المعدل اكبر من 10 سي ريوسي. كان عندي اصغر من 10 سي ايشوي. الوغ كيفاش غنخدموها؟ الوغ نمشي لادميسيون الاولى غنكليكي على اف لي اكس انسيري اون فونكسيون وهنا غنختار لا فونكسيون سي اوكي. هنا بالنسبه كما قلنا لا فونكسيون سي
هنايا لا فونكسيون سي سو سون دي فونكسيون اللي كيتسماو لي فونكسيون لوجيك اس اي لا فونكسيون سي. شوفوا هنايا ما نكليكي على فونكسيون سي سي تيست لوجيك. اوكي بالنسبه للتيست لوجيك هنا كنعمل شرط اذا كان والشرط على المعدل فالور سي فري اتحقق الشرط شنو النتيجه غتكون فالور سي فو كان عكس الشرط شنو غتكون النتيجه. نشوفوها نبداو بالمعدل. خصني بعدا نختار لادريس الاولى يعني غنكليكي على المعدل اللي هو جي 6. الوغ نبداو اما نبداو باصغر ولا اكبر غنحترموا التيست لوجيك. نبداو باكبر. كان هذاك المعدل غنكتب هنا الشرط اكبر من 10 شنو غتكون النتيجه؟ النتيجه غتكون غيوسي تري بيان يعني نجح. العكس فالور سي فو يعني ما يكونش عنده اكبر من 10 وفالور سي فو يعني يكون عنده اصغر من 10 شنو النتيجه غتكون؟ ايشوي. اوكي يعني ما كنسالي التيست ديالي كنعمل اوكي. الوغ هنايا حيت عندنا نفس التيست لوجيك عندنا نفس الطريقه نجي بنفس الطريقه ونعمل كوبيي لا فورمول. هو عنده 9 ايشوي 10 ريوسي 13 ريوسي 8 ايشوي. هيا اوكي لا فونكسيون كنعملو تساوي سي بين قوسين عندنا كنعمل الشرط هو الاول جي 6 اكبر من 10 منساش بوين فيرغول وهادوك حيت هذاك التكست كنعملو بين غيومي يعني غيوسي والعكس ديالو سي يعني هنايا نعمل بوين فيرغول ايشوي. هذه الطريقه ديال الحساب ديال اوكي هنايا باش كنعمل تيست لوجيك. جو ريبيت غير باش تعرفوا الطريقه او باش تكتبوها كان عندكم امتحان. يعني هنا تساوي سي كنفتح قوس كبير كنعمل الشرط هو الاول جي 6 اكبر من 10 بوين فيرغول وكنعمل الجواب يعني كنعمل هذاك التكست بين اونتر غيومي. هذا الشرط اتحقق شنو الجواب غيكون بوين فيرغول العكس ديال الشرط شنو غيكون الجواب. اوكي بهذا نكونوا سالينا امتحان ديال ماشي امتحان بليتو اكزرسيس ديال مايكروسوفت اكسل اللي كيتعلق بلي فونكسيون. نتمنى نكون فدتكم وشكرا والى اللقاء.